السلام عليكم خوتي، ان شاء الله راكم بخير، ان شاء الله راكم عندك. مرحبا بكم في هذا الفيديو خوتي. نحكيو اليوم حدث صرا البارح في مباراة برشلونة واسبانيول. ما راح نحكيو على البارسا والمشاكل تاعها، حطوها جانبا، من بعد نحكيو عليها بيان سور. راح نحكيو فيه عن فريق اسبانيول وسقوطه الى الدرجة الثانية وعداوته الكبيرة مع فريق برشلونة. لماذا سمي الابن العاق؟ يعني وقتاش تأسس، أدرس اللاعبين تاعو، والكثير من الأمور راح تكتشفوها في هذا الفيديو. وقبل ما نبداو هذا الفيديو ماذا بك خوتي ديرنا اشتراك في القناة تاعي، دير جيم لايك لهذا الفيديو، جيم ولا لايك كيف هي جيم ولا لايك سي كيف وتبقى تتبعنا إلى نهاية الفيديو. فاصل صغير ونبداو الحكاية. بداية النادي خوتي راح نحكيو فيه عن تاريخ تأسيس هذا النادي ومن هو مؤسسه. بداية تأسيس هذا النادي كانت في 28 أكتوبر 1900 من طرف طالب هندسة كان يدرس الهندسة، واسمه هذا الشخص أنخيل رودريغيز رويز. بعد ما حكينا على التأسيس ومن هو المؤسس راح نحكيو فيه عن ألوان الفريق، يعني ألوان قميص الفريق. في البداية اسبانيول برشلونة اختار اللون الأصفر. لماذا؟ لأن رئيس النادي كان تربطه علاقة صداقة مع بائع قماش، وذلك البائع كان عنده كمية كبيرة من القماش الأصفر، يعني كانت عنده كمية كبيرة القماش الأصفر، لهذا كان يدعمه ويعطيه باش هو يصنع القمصان الفريق نتاعو. وفي 1910 قرر النادي يغير ألوان الفريق نتاعو إلى اللون الأزرق والأبيض، وهو لحد الآن ما زالوا يرتدون هذا القمصان. أفضل إنجاز له في الدوري هو حصوله على المركز الثالث. أما في كأس الملك فقد أخذ كأس الملك، توج بهذه البطولة في 4 مناسبات، وهذا ما جعله يلعب السوبر الإسباني في 4 مواجهات، 4 مناسبات عفوا، ولكنه خسرها في النهاية جميعا. أما على الصعيد الأوروبي فقد سنحت له الفرصة ليلعب نهائيين 2 في 1988 ضد باير ليفركوسن، وقد خسر النهائي اليوروبا ليج حاليا الدوري الأوروبي قديما، وفي 2007 خسره أيضا مع فريق إشبيليا الإسباني. نأتي الآن إلى سبب العداوة بينه وبين فريق برشلونة. فريق برشلونة ينتمي إلى مقاطعة كاتالونيا كما تعرفون، وهو الفريق الذي كان يعني يطالب بالاستقلال إقليم كاتالونيا، عنده نزعة انفصالية. أما فريق إسبانيول الذي يقع في برشلونة فهو عكسه تماما، بحيث أنه في آخر انتخابات دعا إلى السلم والهدوء ودعا إلى لم الشمل، وهذا ما جعل فريق برشلونة وأنصاره يطلقون على فريق إسبانيول الابن العاق. هذه هي سبب التسمية، بحيث أنه يقولون لهم أنكم خنتم القضية الكتالونية، وهذا ما جعل العداوة بين هذه الفريقين تستمر أكثر وأكثر، خاصة بعد مواجهة البارحة وتم هبوط فريق إسبانيول على يد فريق برشلونة الذي طار. لماذا طار؟ سنعود إلى قصة قديمة حدثت في سنة 2006-2007، موسم ذلك الموسم الرهيب، حيث لعب فريق إسبانيول ضد فريق برشلونة مباراة، وقام بمباراة كبيرة بحيث تعادل 2 مقابل 2 ليهدي إسبانيول اللقب لريال مدريد. وهذا ما جعل غل وحقد الكتالونيين يشتد أكثر فأكثر لكل ما هو إسبانيولي، يعني نسبة إلى إسبانيول. وتعتبر مباراة برشلونة مع إسبانيول ديربي، وهو من أشهر الديربيات في أوروبا. ومن أشهر اللاعبين لنادي إسبانيول هو راؤول تامودو، بحيث شارك في 368 مباراة، سجل خلالها 140 هدف، وكان أغلى هدف ولحد الآن ما زالوا أنصار فريق إسبانيول نعم يتذكرونه، هو هدف موسم 2006-2007 عندما عدل النتيجة وأهدى الفريق ريال مدريد لقب البطولة على حساب برشلونة. لعب راؤول تامودو مع فريق إسبانيول 13 موسم، لهذا يعتبر من أكثر اللاعبين مشاركة مع الفريق، وهو يعتبر رمز لفريق إسبانيول. من أبرز المباريات أيضا نعود إلى سنة 1988 لما لعب في لا ليغا، لما لعب أمام فريق ريال ساراغوسا في مباراة تعتبر أكثر مباراة حصولا على ركلات الجزاء، بحيث منحت في تلك المباراة 4 ركلات جزاء، 2 لفريق إسبانيول و2 لفريق ساراغوسا، أربع ضربات جزاء سجلت في تلك المقابلة، وانتهت 2-2 التعادل الإيجابي. في 1993 صعد النادي من الدرجة الثانية إلى الدرجة الأولى، وبدأ يلعب مدة 26 سنة، 26 موسم وهو يلعب
في الدرجة الأولى، يعني في لا ليغا، لحد مباراة الأمس مع فريق برشلونة. هي المباراة التي انتهت بخسارة الفريق وسقوطه رسميا إلى الدرجة الثانية، إلى جحيم الدرجة الثانية. هذا وقد كتب ماركو أسينسيو على جداره في تويتر: عناق كبير لجماهير إسبانيول، ستعودون قريبا. وهذا إن دل عن شيء فإنه يدل على وفاء هذا اللاعب بما أنه لعب في فريق إسبانيول. قاوتي، هذه حكاية فريق إسبانيول. سنقوم بنشر فيديوهات قادمة إن شاء الله نتكلم فيها عن أندية يعني تعتبر غير معروفة عالميا، ولكن أندية تستقطب خاصة نحن كعرب وعشاق لا ليغا نحبها. سنتطرق إليها في الفيديوهات القادمة إن شاء الله. وصلنا إلى نهاية الفيديو مع خوتي. ماذا بكم درنا اشتراك في القناة كما قلت لكم في الأول، وديروا لنا لايك لهذا الفيديو. وهذا ما كان خوتي، الله وفرحكم. سلام.